السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى هف علينا ان احنا ناكل ايه؟ كيكه العاديه خالص زي امهاتنا ما كانوا بيعملوها زمان، يعني من غير اي حاجه، يعني انت تزودي اي حاجه، لا برتقال ولا اي حاجه من دي. والكيكه دي بتملى ريحتها، تملى البيت معاكي. الكيكه العاديه خالص. تعالي بقى نبتدي كده. اولا كده نصلي على سيدنا محمد. حاجه كده قبل ما اعمل اي حاجه او ابتدي اعمل الخليط، اجهز الفرن. يعني ايه؟ اولع الفرن على درجه 180 درجه، ان انا بقى ايه، يعني الفرن يسخن معايا وابتدي بقى ايه، اعمل الخليط بتاع الكيكه العاديه خالص. يلا بينا. اول حاجه كده بقى نجيب الخلاط بتاعنا. بصوا، هنا هبتدي بقى ايه، نفس الكوبايه. عايزه الكيكه تفلح معاكي تبقى كويسه وبصي ما فيهاش غلطه، نفس الكوبايه اللي هتعبري بيها هي نفس الكوبايه في كل حاجه. هنا نزلت بكوبايه سكر، كوبايه الا ربع من الزيت. بصوا، نفس الكوباية، ما تغيريش الكوباية خالص عشان تطلع معاكي ناجحة. هنا معايا تذكرتين من الفانيليا، انا بفضل الفانيليا دي عن الفانيليا السايلة خالص. هنا معايا 3 بيضة، يعني البيض كبير 3 ماشي، لو بلدي وصغير، على فكرة ده بلدي وكبير فانا استخدمت 3 بس، لو صغير 5. هنا بقى هخلطهم كويس خالص، يعني انا حطيت السكر والزيت والفانيليا والبيض. هنا بقى هفضل اضرب في الخلاط كويس لحد ما لونهم يبدأ يفتح معايا كده، والقوام بتاعهم يبقى ايه، كريمي خالص كده. بصوا، هنا الايه، بفضل اضرب فيهم كويس خالص لحد ما اللون بتاعهم يبقى، يعني السكر داب خالص في الخلاط. بصوا شكلها عامل ازاي، بص شكل الخليط عامل ازاي. هنا هجيب نفس الكوباية برضو، بس نفس الكوباية، كوباية لبن بقى، هنزل برضو على الخليط اضربه ضربتين كده كويس. هو كده كده اصلا السكر داب معايا. بصوا كده خلاص، هي دي الكيكة المطلوبة، كيكة امهاتنا بتاعت زمان اللي كانت ريحتها تملى البيت كده، وما كانش فيه اي حاجة بنزودها عليه، ولا برتقان ولا فروتو ولا اي حاجة من دي، وتلاقي ريحتها وطعمها تحفة، ريحتها تجيب اخر الشارع. بصوا، هنا خلاص كده مهمة الخلاط خلصت. بصوا انا يعني قصدا ان انا اجيب قدامكم الدقيق ده. بصوا الدقيق ده عندي فاخر عادي خالص، مش بتاع كيكة ولا اي حاجة، هو دقيق فاخر، يعني نوعه كويس، يعني مش النوع اللي هو العالي خالص ولا الرديء، لا، عادي دقيق عادي خالص. بصوا، هنا نفس الكوباية بعبر برضو كوبايتين من الدقيق عليهم التذكرة كلها بيكنج باودر. بصوا هنا بنخلهم كويس وبقلبهم بقى، بديهم تقليبة كده على الايه قبل ما احط السوائل. هنا بصوا، انا قصدا ان انا انزل كل ده ليه، علشان تبقى مظبوطة معاكي، ما تبقاش يعني ايه ملكومة معاكي او كده، لا نزلي كل اللي في الخلاط علشان يبقى القوام معاها مظبوط والمقادير معاكي مظبوطة خالص. بصوا هنا بقى، ما تقلبيش كتير علشان دي ما يحلش معاكي. بصوا، وتطلع هشة معاكي، وتطلع الارتفاع بتاعها كويس خالص معاكي، يعني ما تصفطش في الفرن. بصوا هنا انا جبت صينية، انا بفضل الالومنيا اصلا، يعني الصواني دي عن الجرانيت او اي حاجة تانية. بصوا هنا حطيت زيت، دهنة زيت كده بالفرشة وشوية دقيق. بصوا هنا بقى ايه، هنا يعني ايه، هبت طبعا الصينية كذا مرة كده بعد ما حطيت الدقيق ونزلت بقى بالخليط. بصوا، هبت برضو الصينية كده تهبتين عشان نطلع منها الهواء، وهنا بقى ادخلها الفرن. بصوا، نص ساعة بالظبط، اظبطي يعني المنبه على نص ساعة. بصوا شكلها بقى بعد ما خرجت من الفرن، لونها تحفة وطعمها تحفة. بصوا، احنا هنا المفروض اصلا نسيبها لما تبرد خالص، بس احنا اصلا مش صابرين. بصوا، سكينة نضيفة خالص.
بقى ندوق. بسم الله. سخنة خالص. بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد. بصوا الشكل عامل ازاي، بصوا السمك بتاعها عامل ازاي، وهش خالص. بصوا طلع لكم كمان واحدة. بصوا شكلها عامل ازاي، هش خالص. وهنا كنت خلصت بقى الكيكه العاديه. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك وشير وكومنت الجميل بتاعكم. لسه مشتركش في القناه يشترك. يا رب تكون وصفه النهارده عجبتكم.